السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا اليوم موضوع قيم مع حلول فصل الشتاء والبرد ونزلات البرد والإنفلونزا. وصفة كما لاحظتم في الصورة، وصفة مادتين ذكرتا في كتاب الله عز وجل: زيت الزيتون التي أقسم الله بها سبحانه وتعالى، والثوم. اهبطوا مصرا فإن لكم فيها ما سألتم فكلوا من بصلها وفومها وثومها. ما شاء الله. هاتين المادتين لا يسعنا أن نتكلم عليهم بالتفصيل هنا، كل مادة على حدة. مادة زيت الزيتون، الشجرة الطيبة المباركة التي أقسم الله سبحانه وتعالى بها في كتابه العزيز، والتين والزيتون. وسنتكلم لاحقا عن زيت الزيتون والتين. أما الآن فسنعطيكم وصفة. هذه الوصفة اللي غادي نعطيكم زيت الزيتون والثوم، فهو محلول بمعنى بين قوسين سيرو كابح ضد نزلات البرد والإنفلونزا والسعال والطفيليات المعوية للبارازيتولوجي. وصفة رائعة ومجربة. طريقة الاستعمال: غادي نوضحو مزيان بالدارجة باش تفهموا. غادي نجيبو واحد 2 ريوس ديال الثومة، ماشي سنين فات، لا، ريوس ديال الثومة الحمراء البلدية، وغادي نقشروهم وغادي نفلحوهم كما كنفلحو الزيتون ملي كنبغاو نديروه في الماء هكاك. وغادي نديرو هاد 2 ريوس في قرعة الدجاج، وهاد القرعة الدجاج تكون ديك نوع الزجاج تانتي اللي مصبوغة ميديكال، بمعنى اللي بحال قهوية ما كتدخلش الأشعة. وغادي نحطوهم هما الولا بالسنين، نشقوهم ونحطوهم ونكبو عليهم نص سيترو ديال زيت الزيتون، تكون داك القرعة تهزلنا نص سيترو، ونكبو عليها ونسدوها محكمة السد، ونديروها في واحد البليصة بعيدة عن الضوء. ورغم ان يقيس الضوء لان غادي تكون ديك القرعه الزيت الا كانت تانتي واخا نحطوها، والا ما كانش ان استطعتوا تجيبوها تانتي، غادي ديروا قرعه دجاج عاديه ولكن تحشيوها في واحد البلاصه في الكوزينه مخبأة على اشعه الضوء. تخليوها 2 الاسابيع، غادي تجبدوها وغادي تصفيوها وتخليوها داك الساعة في واحد القرعة. هذيك راها سيرو. لاش صالحة؟ كما قلنا لكم صالحة لعند لي بارازيتولوجي اللي عنده، وسورتو الوليدات اللي عندهم الطفيليات المعوية. رائعة رائعة جدا. يشربوا معلقة صغيرة على الريق كيف يفيقوا، ومعلقة صغيرة عند النوم ملي بغاو ينعسوا. راها رائعة جدا ومجربة. الناس اللي عندهم طونسيو وأمراض الشرايين والقلب فإنها موسعة، سبحان ربي العظيم. عفوا. الناس اللي عندهم ديزيكسبيكتوراسيون، ما معنى البلغم، عندهم تخرشيش في الصدر ديالهم والكحة كتخرج البلغم، كتسرح الشعاب الهوائية. رائعة ضد السعال، ضد انفلونزا ونزلات البرد. أنتيبيوتيك فيغوز، سبحان ربي العظيم. فيها واحد الخير ما شاء الله. الناس اللي عندهم السعال لاتو الكحة رائعة ورائعة جدا. الناس السكري كتقرا السكري،
اللي بقاو يديروها راها مزيانة مخيرة ما شاء الله. ارتفاع الضغط الدموي ما شاء الله، منقية للجهاز الهضمي. الناس اللي عندهم لا كونستيباسيون القبض رائعة. البواسير داعمة في العلاج ما شاء الله، مزيانة حتى للراس. عند الناس اللي عندهم كما كنقولوا ديك الشعيرات ديال اللي كاينه في الراس، اللي كيبقى عندهم لاتروفي سيريبرال، عاد كيبغى يتكون ديك الجذور الحره. هذا هو لو تيرم، الجذور الحره اللي كتبغى تكون باش دير لنا شي مرض ما مزيانش في الدماغ ولا. رائعه ورائعه جدا. بمعنى هاد الوصفه هذه لا مثيل لها، هديناها لكم مع دخول فصل الشتاء. دمتم في صحة وعافية، ولا تنسونا من صالح دعائكم، ونحن معكم دائما في الجديد وبصدق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.